كنا قراب برشا، لكن كي تشوف السيناريو نتاع المباراة ما كانش لصالحنا. فهمتني، احنا دخلنا من اجل 3 نقاط، نعرف المباراة قوية ونعرف الملعب القابسي معناها هيئ نفسه كما يلزم، رجعوا pratiquement معناها رجع ال capitaine نتاعهم، رجعوا برشا ناس معناها par rapport match سيدي بوزيد في سيدي بوزيد deuxième، ومن بعد المكنين، ومن بعد اليوم جايين نعرفهم grand complet، donc جهزنا روحنا 100%. mais كان شفت قبل ما نستقبلوا الهدف الاول ما كناش كما يلزم، معناها déchets techniques برشا، كرة طوال pour rien اللي انا اصلا ما نخدموش فيها، فهمتني. الهدف جاء معناها ايضا هديه، معناها شفتوا كيفاش ضربت في ظهر السلامة وطاحت قدام ال défenseur. دخلنا 1-0 première mi-temps، فهمت الاولاد قلت لهم ما تنرفزوش، نرجعوا في الماتش بقدره ربي. السيناريو ايضا كان ضدنا deuxième mi-temps، تقبلنا معناها الهدف الثاني في بداية الشوط الثاني. bravo bravo، اليوم صحيح معناها رجعنا في النتيجة وطلعوا الاولاد الكل معناها، وطلعنا من اجل التعديل وتمكنا من التعديل، ضغطنا برشا برشا على المنافس، انا اللي تمكنا من التعديل. صحيح فرحان بنقطه، لكن يظل على المجهود اللي قدموه الاولاد معنا خاصة في نصف ساعة تقريبا الشوط الثاني بعد قبولهم الهدف الثاني وال réaction اللي عملوها كانوا يستحقوا حتى الانتصار كما حكيت، فهمني. c'est vrai جاتنا des occasions اخرين، اذا كان معنا كانوا مركزين اكثر فقط على العمل اللي نقوموا به اثناء التمارين، معنا احنا ما نطلبش منهم حاجات ما خدمناهاش، فهمتني. mais طلال وقت يدخل عطى معناها اضافه كبيره، اللجمي وقت يدخل عطى اضافه كبيره، قرقوري كيف كيف، mais تعداو ال5 دقائق ولا ال10 دقائق الاولى ومن بعد تعبوا، من بعد فهمتني عملوا beaucoup d'accélération، ومن بعد تعبوا، دخلوا حتى هما في ال déchets techniques في الفترة اللي معناها هما في forme. heureusement عدلنا، وصلنا وقت عدنا تعدينا معنا moment fort نتاعنا، mais الملعب القابسي في ال moment faible نتاعنا في الاخر معناها presque معناها في الاخر ما نجموش يستغلوها. عندنا حارس الحمد لله ربي معناها كان موجود والدفاع كان موجود، وبالنسبة لي فرحان برشا بالنقطة اليوم. منير، مع حسن زاد ما زاد نعطيه حق فريق الملعب القابسي اللي عطاه حسن الانتشار نتاعو اليوم، وخلى زاد ما خلاش فما برشا حلول الفريق المحيط القرار. التمركز نتاع الملعب القابسي كان ممتاز، وايضا ال transition offensive نتاعهم ايضا ما كانوش يطيشوا في كورة، كانوا يحافظوا على الكورة، كانوا يعرفوا يلعبوا l'attaque rapide، فهمتني. الحوايج معناها اللي احنا حاضرين لها، فهمتني. mais الاولاد نتاعنا ما نفكروا الا في الانتصار. في 4-3-3 كنا ديما نخسروا في ملاعب يقعد خليل وحده، هذاك علاش دخلت طلال معناها comme deuxième pivot pour s'assurer معناها اكثر assurance لل défense نتاعنا، وباش نعطي اولوية لاحمد على اليسار احمد الحاجي. وشفتوا الاضافة نتاع احمد الحاجي ورقيق en deuxième mi-temps comme des arrières latéraux، mais عاونونا برشا في ال plan offensif، donc c'était un peu équilibré وما عادش يقلقونا برشا. لكن شوف ال milieu terrain نتاعهم ما بين احمد ميدا وهارون وكذا، des qualités joueurs، جوارات يعرفوا واش يعملوا في ال terrain bien sûr، فهمت.